بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اليوم جئتكم بوصفة جديدة هي لتفتيح البشرة وعلاج جميع مشاكل البشرة خصوصا البشرة الدهنية كما تعلمون البشرة الدهنية بها العديد من المشاكل من بينها حب الشباب لأن حب الشباب يظهر بسبب تلك الزيوت والإفرازات مما ينتج عنها تكون البكتيريا وكذلك المظهر الغير اللائق للبشرة تظهر بشرة لامعة بتلك الزيوت فهذه الوصفة تزيل كل هذه المشاكل وكذلك تقضي على حب الشباب كما تعمل على تفتيح البشرة بعمق كذلك تعمل على إزالة التجاعي للهالات السوداء إذن قبل المرور للوصفة لا تنسوا حبيبات دعمي بالضغط على زر لايك للفيديو والمشاركة في القناة إذا كنتم غير مشتركين حتى يصلكم كل ما هو جديد بإذن الله إذن على بركة الله سنمر لطريقة عمل تحضير الوصفة سنحتاج فيها إلى ملعقة صغيرة من نشط دراء أو ما يسمى بالمايزينة فله العديد من الفوائد ومن بينها امتصاص الزيوت التي تكون في البشرة فأنصح بها صاحبات البشرة الدهنية كما رأيتم قمت بإضافة ملعقة صغيرة كذلك سوف نضيف هنا نفس المقدار ملعقة صغيرة من الحليب المجفف أو الحليب على شكل بودرة ممكن استخدام حتى حليب الأطفال لغناه بعدة فيتامينات وفوائد وكذلك معادل مهمة للبشرة كذلك هو مبيض ممتاز ويحتوي كما قلت على العديد من الفيتامينات التي تحتاجها البشرة أدفت هنا تقريبا مقدار ملعقة صغيرة بعد ذلك سوف أضيف عصير الليمون الحامد الليمون الحامد مبيض ممتاز جدا وصالح لصاحبات البشرة التي تكون دهنية سوف أضيف هنا ما يعادل تقريبا مقدار ملعقة صغيرة بهذا الشكل أيضا سوف نضيف ملعقة صغيرة من ماء الورد الطبيعي ونبدأ في دمج وخلط العناصر إلى غايات ما نتحصل على الخريط الذي نريد إذا حبيباتي هذه الوصفة بعدما قمنا بخلط جميع المكونات ودمجها دائما نغسل بشرة الوجه جيدا بالماء الدافئ حتى تتفتح لنا المثامات نجففها بعدها نطبق هذه الخلطة على كامل بشرة الوجه دائما باستثناء منطقة تحت العينين لأن البشرة تحتوي هنا على عصير الليمون الحامد أما إذا قمتم أو لم تستعملوا عصير الليمون الحامد استعملوها للهالات السوداء ومنطقة تحت العينين كذلك الوصفة تستعمل للرقبة وعلى أي منطقة بالجسم تودون تفتحها نترك الوصفة أو هذا الماسك لمدة 15 دقيقة بعدها نقوم بغسله بالماء الدافئ تكرر هذه العملية يوميا للحصول على النتائج المرجوة سوف تلاحظون نتائج مبهرة بإذن الله وإلى اللقاء في وصفة جديدة إن شاء الله ودمتم في أمان الله